السلام عليكم. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده بيان سور. هاد لا فيديو هادي لو سوجي ديالها. يمكن دابا قلت خاصني نديرو دابا يلا، يعني حيت وقتو هي هادي، وهو الديفيرونت ماستر اللي كاينين في فرنسا. حيت بزاف ديال الناس كيتخلطوا ليهم لي ماستر اللي كاينين في المغرب، يعني لي تيب سورتو دي ماستر اللي في المغرب و لي ماستر اللي اون فرانس. الوغ كو راه كاينه واحد لا ديفيرونس خاصكم تعرفوها. بالنسبه للناس اللي مازال ما ايزون با اونكور سومي لي دوسيي ديالهم، غادي يستافدوا اكثر. وحتى الناس اللي ديجا ايزون سومي لو دوسيي غادي يستافدوا من بعد من يجيهم لي زاكسبتاسيون، ويبغيو يختاروا ان ماستر غادي ياكسبتيو. بون، اول حاجه، لي ماستر بحال المغرب كاينين لي ماستر ريشيرش بروفيسيونيل، ولكن اللي زايد فرنسا هو انه كاين دو زوتر ماستر اللي هو ماستر انديفيرونسيي وماستر سبيسياليزي. ويمكن تقولوا لي بلي ماستر سبيسياليزي كاين في المغرب، ولكن من بعد غادي نشرح لكم شنو الفرق، وغادي يبان لكم باللي ما كاين حتى علاقه بين الماستر سبيسياليزي ديال المغرب وبين الماستر سبيسياليزي لفرنسا. الوغ اول حاجه، ماستر كيف كتعرفوا ريشيرش هو كتكون عند فيناليتي ريشيرش، سا فو دير ابري ما تدوز لي دو زون ديال الماستر تاخد الدبلوم ديالك، ما تقدر دير بيه حتى شي حاجه من غير انك ديري سوا التعليم، يعني دوز هذاك الكونكور داغريغاسيون، سوا دير الدكتوراه. يعني وبما انه هذاك لو كونكور داغريغاسيون كيكون صعيب، و جو سي با كاينين اللي كيبغيو يديروا التعليم، يعني التعليم ممكن ديرو غير بالليسانس، مي فوالا يعني تقدر دير به التعليم في الليسي ولا كوليج على حسب انت شنو بغيتي. كدوز الكونكور بحالك بحال كاع الناس، ماشي معناته انك انت عندك ماستر يعني ريشيرش يعني غدوز نيشان، كدوز كونكور بحال كاع الناس اللي عندهم ليسانس الفوق. فوالا يعني كاين عندك الحق دير به، غير الدكتوراه ما تقدرش تخدم به، حيت اصلا يعني في القرايه ديالك كتكون كتقرا داكشي غير تيوريك. الوغ تاني وحتى لي ستاج ديالك كدوزهم غير في اللابوغاتوار في لافاك، يعني ما كتمشيش لي زونتربريز وفوالا. تاني حاجه هو لي ماستر بروفيسيونيل، وهاد لي ماستر هذا كيكونوا عندهم فيناليتي بروفيسيونيل 100%، يعني تقدر تخدم بيهم لي دو، يعني عندهم لي ديبوشي ديالهم كل واحد على حسب لو دومين ديالو. الوغ تقدر تخدم بيه من بعد لي دوزون في شي اونتربريز ولا على حسب الدومين ديالك. اللي كاين في هذا الماستر هذا هو انه ما تقدرش دير به الدكتوراه، كيكون ماستر بروفيسيونيل يعني عنده فيناليتي براتيك 100%، تقدر غير تخدم به فقط. ندوزو دابا لشنو الفرق اللي كاين بين المغرب وفرنسا. في المغرب كاين هاد الماستر بروفيسيونيل وماستر ريشيرش، هادشي اللي كاين. وهذاك الماستر سبيسياليزي اللي كاين في المغرب هو غير الماستر بروفيسيونيل، وكتكون زايده فيه كتكون واحد سبيسياليزاسيون في واحد لوبسيون بالضبط. يعني مثلا كتكون في اللوجيستيك، كتقرا بزاف ديال اللوجيستيك، يعني كتكون واحد سبيسياليزاسيون ماشي بحال الماستر سبيسياليزي اللي كاين في فرنسا. الوغ الماستر سبيسياليزي اللي كاين في فرنسا هو اون فورماسيون دو باك بلس 6 ماشي باك بلس 5. هذا هو الفرق بعد الاولاني، ان الماستر سبيسياليزي اللي في المغرب هو عادي ماستر يعني باك بلس 5 كتخلي من بعد ليسونس. الوغ كو في فرنسا باش دير ماستر سبيسياليزي اول حاجه خاص ديجا يكون عندك ان ماستر، ولا تكون ديجا قريتي في انه ايكول دانجينيور 5 ans باش تدخل دير اون فورماسيون تزيد العام، هو فيه غير عام كتولي عندك اون فورماسيون دو باك بلس 6. وهاد لي ماستر سبيسياليزي اون جينيرال فرنسا كيكونوا سيليكتيف بزاف، يعني باش تخليهم خاصك تكون عندك لي مونسيون مزيان في الباركور ديالك كامل، يعني من الباك حتى الماستر اللي خديتي باك بلس 5. واللي يعني كيميزهم انهم كيكونوا فيهم الاكثريه ديال لي لونغ، يعني باش تخلي يعني لا ماجوريتي ديال هاد لي ماستر سبيسياليزي كيحتاجوا واحد ان سيغتان نيفو بالنسبه للونجلي. سورتو بالنسبه لهنا في فرنسا عندهم يعني هاد الماستر كيمتاز انه يعني الناس اللي كيديروا خاصهم يكون عندهم واحد النيفو في لونجلي، حيت ديجا يعني كيقريوهم داكشي شويه انترناسيونال. اي فوالا. ندوزو دابا الماستر الاخر اللي هو ما كاينش في المغرب، اللي هو ماستر انديفيرونسي. هذا اصلا يعني ماشي بزاف باش ولا في فرنسا، يعني انا فاش قلبت ودرت لي ريشيرش ديالي يعني ماشي بزاف باش داروه. وهو كيجمع ما بين الماستر ريشيرش و ميم طون بروفيسيونيل. يعني الا كنتي مثلا انت بغيتي دير ماستر وحاير من بعد لي دو زون ما كتبانش لك مزيان لا فيزيون، واش بغيتي دير الدكتوراه، واش بغيتي دير
l'enseignement. واش بغيتي دير واش ولا بغيتي تخدم في entreprise. alors هنا كتمشي تختار هذا الماستر ان ديفيرونسي اللي هو يعني انت ملي كتبدا تقرا عاد كيبان لك راسك اشنو بغيتي دير. alors ما كتلقاش راسك انك محدود. الا درتي ماستر ريشيرش صافي دير صافي خاصك دير دكتوراه، يعني ما عندك ما دير. الا كملتي في هذاك الماستر راك يعني باين لو ديستان ديالك. ونفس الشيء بالنسبه للبروفيسيونيل، يعني الا درتي راه باينه غادي تمشي غادي تخدم به، ما تقدرش بيه دير الدكتوراه. الوغ كو هذا الماستر انديفيرونسيي الا درتيه يعني كيبقى عندك دائما لو شوا من مورا لي دو زون، سوا تختار انك دير لا ريشيرش ودير الدكتوراه، ولا تمشي للفيناليتي ديالو بروفيسيونيل وتخدم فيها. واللي مزيان في هذا لي ماستر هذا انه في لا فورماسيون ديالك اصلا كيكونوا لي فيناليتي بجوج حاضرين، يعني كتقرا داكشي تيوريك و ان ميم طون كاين لا براتيك. يعني كيحاولوا يديروا واحد ليكيليبر ما بين هاد لي دو فيناليتي، باش في الاخر يعني ملي دوز هذيك العامين الناس اللي هما بغاو يديروا لا ريشيرش يلقاو راسهم، والناس اللي باغيين يخدموا يعني يبغيو يدخلوا للموند دو ترافاي حتى هما يلقاو راسهم عندهم واحد لي زاكي بروفيسيونيل، وما يلقاوش مشكل ملي يدخلوا لاي انتربريز يقدروا دغيا يتادابطاو. اي فوالا هادشي اللي كاين ما بين لي ديفيرونت ماستر اللي كاينين في فرنسا. و دابا اللي بغيت ندوز ليه هو الناس اللي كيسولوني بزاف على شنو هو الماستر اللي كيقبل بزاف وشنو هو الماستر واللي ساهل. اول حاجه نجاوب على السؤال الاول، الماستر اللي كيقبل بزاف ما كاينش ماستر كيقبل بزاف. مي انا اللي نقدر نهضر لكم بالنسبه للمات، يعني ما كاينش ماستر كيقبل بزاف حيت على حساب لا فورماسيون، على حساب الدومين، وعلى حساب لا فيل، على حساب يعني واش ديك لا فورماسيون ريبوتي، واش كيدفعوا ليها الناس بزاف، واش فوالا فوقاش تكريات هذيك لا فورماسيون، واش شحال هادي، واش عاد جديده. حيت الا كانت عاد جديده وي ممكن تقبل الناس بزاف، اما الا كانت يعني ريبوتي وكونو راه بيان سور غادي يكونوا الناس بزاف يعني كيدفعوا ليها، ما غاديش يكونوا فيها لي شانس كثارين. بون اللي بغيت نقول لكم انا هو بالنسبه للمات انا كنهضر دائما يعني ملي كنبغي كنهضر اون جينيرال، مي بيان سور كنبغي نفيد حتى الناس اللي هما دايرين المات بحالي، يعني بالاكسبيريونس اللي عندي في هذا الشيء، يعني انه كنشوف باللي الماستر ريشيرش كيقبلوا كتر بزاف من ماستر بروفيسيونيل ولا ماستر انديفيرونسي. الوغ الا بغيت نكلاسيهم نكلاسي لكم ماستر ريشيرش هو اللي كيقبل اكثر حاجه، موراها ماستر انديفيرونسي وعاد ماستر بروفيسيونيل. علاش؟ لان الماستر ريشيرش كيكون فيه مات فوندامونتال، وكتعرفوا باللي الناس اكثر من مورا ليسونس كيكونوا عياو، سورتو اللي ما كيكونش عندهم هذيك لا فيزيون من الاول انه باغي يدير لا ريشيرش وانه كيعجبو لاجيب والاناليز وغادي تفهموني مزيان. الناس اللي دايرين المات صافي كيقرر من مورا الليسونس انه غيدير شي حاجه براتيك، فاو موا يختار ماستر انديفيرونسي اللي هو فيه داكشي بجوج. وانا كنشوف مع النيت هنايا بالنسبه للقوه كنقراو مثلا البروبابيليتي وستاتيستيك اون كوما مع واحد الماستر اللي هو مع دو ماستر بلوتو اللي هما ريشيرش. وهذوك لي ماستر ما كيفوتوش فيهم من عدد ديال الناس 8. وكاين واحد فيه 4 ديال الناس. يعني فريمون هاد لي ماستر ريشيرش كيبغيو يعني كيقبلوا فيهم، يعني الا دفعتوا لهم غادي تقبلوا. والماستر انديفيرونسيي هو اقل تاني كيقبل حيتاش صراحه يعني على حساب الدومين، يعني حيت فيه شويه ديال البروفيسيونيل الو كيقدروا يدخلوا معك حتى الناس اللي شويه عندهم، حيت هنا في فرنسا ماشي بحال المغرب عندهم واحد ليسونس سميتها مات ايكونومي، وعندهم دي ليسونس اللي هما مات ابليكي وكيقراو معاهم دي دومين اخرين اللي كيسهلوا عليهم يدخلوا الماستر بروفيسيونيل اكثر منا. فوالا هادشي اللي كاين. والماستر اللي هو بيان سور هضرت لكم عليه اللي هو صعيب باش تقبلوا فيه واللي هو ماشي ساهل وسيليكتيف هو الماستر سبيسياليزي، وكنصح الناس اللي هما ديجا عندهم الماستر ولا ايكول دانجينيور يدفعوا ليه، يدفعوا واخا غير فورماسيون وحده ولا جوج يجربوا حدهم، حيت فريمون لا فورماسيون الي بيان ريبوتي وتستاهل يعني انك